بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا تحمل عنوان Sulfonamide, Trimethoprim and Fluoroquinolones. طبعا السلفونامايدز والترايميثوبريمز هي عبارة عن مجموعة من المضادات الحيوية اللي تصنف على أنها anti-metabolites according to their mechanism of action that are selectively affecting the microorganisms by inhibiting the folic acid synthesis. شلون selectively affecting or inhibiting the folic acid synthesis? By inhibiting the enzymes responsible for the synthesis of active ingredient responsible for the folic أو folinic acid synthesis in the microorganism. طبعا المايكروورجانيزم البكتيريا هي اللي تقوم بتصنيع أو بايوسينثيسيس تسوي للمايكرو أورجانيزم، مو مثل الماميليان سيل. فالماميليان سيل perform أو getting the folic acid from diet. فلذلك السلفونامايدز والترايميثوبرين نوعا ما، يعني خصوصا السلفونامايد، الترايميثوبرين ممكن يأثر على السلفونامايد، عفوا على الفوليك أسيد، لأنه يأثر على الخطوة الثانية اللي هي الدايهيدرو ريدكتيز انزيم، وهذا موجود بالماميليان سيل. بينما السلفونامايد inhibiting الدايهيدروبتيرويت سينثيز اللي هو اصلا ما موجود بالماميليان سيل، فما له علاقه اصلا، فمور سيلكتيف يعني. Sulfonamides continue to be used selectively as individual antimicrobial agent, although resistance is common to sulfonamide. طبعا اكو combination between sulfonamides and the trimethoprim اللي هو يسمونه الكوترايموكسازول، اللي هو الميثوبريم نفسه، الميثوبريم او السيبتريم اللي شايفه بالشكل اليوم، اللي هو السلفونيتوكسازول، جماعة السلفوناميد، السلفونيتوكسازول والترايميثوبريم. اثنيناتهم يشابهون بالهالف لايف اللي هو حوالي 10 إلى 12 ساعة اثنيناتهم. السلفونيتوكسازول من السلفوناميد والترايميثوبريم، فاثنيناتهم جمعوهم بحباية وحدة 400 ملغرام من السلفونيتوكسازول و80 ملغرام من الترايميثوبريم، حطوهم بحباية وحدة تنخاذ مرتين باليوم على حبايتين 2 في 2. هذا الكومبينيشن of sulfonamide with the trimethoprim causes a sequential blockage. sequential يعني متتابع، خطوتين متتابعة. sequential blockage of folic acid synthesis. نشوف إن شاء الله راح نشرحها بالتفصيل بالmechanism of action of these antibiotics. This will result in antibacterial synergy, يعني synergistic action against wide spectrum of microorganisms. Resistance طبعا occur but relatively slow in development. بالنسبة للفلوروكينولونز selectively inhibit، يأثر لي على DNA synthesis، على nucleic acid synthesis or metabolism. Also have a broad spectrum. طبعا السلفونامايدز هي بكتيريو ستاتيك، لكن بالكومبينيشن هذا اللي حكينا عليه اللي هو الكوترايموكسازول اللي هو السلفونيتوكسازول ويا الترايميثوبرين، راح يشتغلون بالساينرجستيك افكت، يشتغلون بكتيريسايدال. الفلوروكينولونز تشتغل شنو؟ بكتيريسايدال. هذا برود سبيكترم. طبعا هذا بالكومبينيشن ايضا يصير عندنا برود سبيكترم اجينست جرام بوزيتيف اند جرام نيجاتيف بكتيريا، يشتغل على الريسبيراتوري، على الجي اي تي انفكشن، على السكين انفكشن، على السوفت تيشو انفكشن. نفس الشيء عندنا
الفلوروكينول هم برود سبيكترم، خصوصا السكند والثيرد جنريشن، يصنفوها فيرست وسكند وثيرد جنريشن، يسمى الثيرد جنريشن بالفلوروكينولونز. هذا الجدول يوضح لي الأدوية اللي راح نستعرضها في هذه المحاضرة، اللي هي السلفوناميدز والترايميثوبرين والفلوروكينولونز. السلفوناميدز والترايميثوبرين سميناها الانتي ميتابولايتس سلفوناميدز، وفيها مجموعة من الأدوية راح نستعرضها. والترايميثوبرين هو وحدة ترايميثوبرين، والباراميثامين الباراميثامين اللي نستخدمه في علاج التوكسوبلازموزيس، نوع من أنواع البروتوزوا أو الباراسايتس. والترايميثوبريم هذا الكومبينيشن، ترايميثوبريم والسلفاميتوكسازول الكومبينيشن اللي يصير عندنا بكتيريسايد. وعندنا الفلوروكينولونز يقسموها إلى 3 generations. عندنا النارو سبيكترم الفيرست جنريشن اللي هو طبعا كلها هي مشتقة من المالودكسيك أسيد. أول واحد هو المالودكسيك أسيد، وبعدين صنعوا النورفلوكساسين، اثنيناتهم يشتغلون على اليورينري تراكت انفكشن، على اليو تي اي. النورفلوكساسين أول واحد، وقبله هو المالودكسيك أسيد، أيضا يعتبر من جماعة الفلوروكينولونز. السكند جنريشن هو السيبروفلوكساسين والأوفلوكساسين، أيضا يعتبر سكند جنريشن. والثيرد جنريشن هو الليفوفلوكساسين والجيميفلوكساسين والموكسي فلوكساسين. نبدي بالانتي ميتابولايتس او الانتي فوليتد دراجز ككلاسيفيكيشن وفارماكوكاينetics. انتي فوليتد دراجز used طبعا in treatment of infectious diseases هو السلفوناميد which inhibit the microbial enzymes involved in folic acid synthesis، والترايميثوبرين which is selective inhibitor of dihydrofolate reductase. طبعا السلفوناميد inhibit enzyme called dihydropyruvate synthase enzyme. Sulfonamides are weakly structure هو weakly acidic compounds that have a compound a chemical nucleus resembles تشبه البارا امينو بنزويك أسيد. هذه مهمة الفكرة. ليش؟ لأنه البارا امينو بنزويك أسيد هو البيسك ستراكشر في تصنيع البايوسينثيسيس مال الفوليك أسيد بالمايكرو أورجانيزم. Pharmacokinetic features include modest tissue penetration، يصير بها hepatic metabolism and excretion of both unchanged drug and acetylated metabolite when بالurine. الsolubility may be decreased بالacidic، طبعا هاي يصير بها precipitation لما عندي acidic urine، وهي اصلا acidic drugs يصير بها precipitation ونسوي لي crystal urea، وممكن يسوي لي ايضا stone. because of the solubility limitation سووا combination of 3 sulfonamides called the triple sulfa has been used to reduce the likelihood that any of one drug will precipitate. هاي حتى يمنعون هاي الكريستالوريا والهيماتوريا. Sulfonamides classified as a short acting، قسموها as a short acting مثل ايش؟ مثل سلفيزوكسازول وانترميديت اكتنج مثل ايش؟ مثل سلفاميتوكسازول، هذا اللي موجود بالكومبينيشن سلفاميتوكسازول اللي هو وصل. طبعا هاي الانترميديت الشورت اكتنج حوالي 4 ساعات، 5 ساعات، 4 إلى 6 ساعات خلينا نقول تشتغل. السلفاميتوكسازول الانترميديت حوالي 10 إلى 12 ساعة. واللونج اكتنج مثل السلفادوكسين هذا أكثر أنطي بالعلاج التوكسوبلازموزيس. سلفادوكسين هذا يطول حوالي 36 إلى 36 ساعة، 24 إلى 36 ساعة، يوم أو يوم ونصف. السلفوناميد highly bound to plasma protein at a site served by bilirubin.
فممكن أن يسوي displacement للبيليروبين. فلذلك أصلا ما ينطي بالثيرد ترايمستر لأن ممكن يسوي كيرنكتشرس بالنيو بورن بيبي. ترايميثوبريم اللي ترقي الآخر this drug structurally similar element للفوليك acid. It is weak base and is trapped in acidic environment. Reaching high concentration in prostate هاي صفة جيدة إنه يتركز بالبروستات فنقدر نستفاد من عنده في علاج البروستاتيك and vaginal infectious conditions. A large percentage of trimethoprim is excreted unchanged in urine. الهالف لايف مالته كنا هي تشبه السلفونيتوكسازول لذلك دمجوا ويا السلفونيتوكسازول يسووا الكومبينيشن اللي استخدمناه اللي هو سميناه الكوترايموكسازول او اللي يسموه الاسم التجاري السبترين او الميثوبرين. ترايميثوبرين والسلفونيتوكسازول. ليش؟ لان يشابهون بالهاف لايف اللي هي 10 الى 12 ساعه والنتا مرتين باليوم، كوبايتين مرتين باليوم. وصلنا للميكانيزم اوف اكشن. السلفونامايدز are bacteriostatic مثل ما قلنا inhibitor of folic acid synthesis as antimetabolites of para-aminobenzoic acid. They are competitive inhibitor للإنزيم dihydropteroate synthase. هسه نشوف الفكر هذا. They can also act as a substrate for this enzyme. تتنافس هي والبارا امينوبنزويك اسيد الدراج مالتنا هذه السلفونامايد وهي لان structurally related للبارا امينوبنزويك اسيد فتتنافس عليه على هذا الانزيم فبالتالي راح تعطينا false folic acid او false dihydrofolic acid. The selective toxicity of sulfonamide result from the inability هاي selective toxicity اللي تحكم عليها انه inability of mammalian cells to synthesize folic وانما mammalian cells get or perform folic acid from diet. نيجي على trimethoprim. Trimethoprim هو selective inhibitor ل another enzyme in the next cell في البكتيريا cell اللي هي dihydrofolate reductase that prevent يسوي له inhibition هذا الانزيم prevent the formation of the active form اللي هو tetrahydro form of folic acid. Bacterial dihydrofolate reductase is 4 to 5 order of magnitude more sensitive element to inhibition by trimethoprim than the mammalian enzyme. هذا هنا اكو sensitivity اكو يعني بعض يعني sensitivity of the mammalian cell to this inhibition by trimethoprim. لذلك من ننطي الترايميثوبرين والبيراميثامين التوكسوبلازموسيس لازم ننطي وياه شنو؟ فوليك اسيد حتى نتجنب الفوليك اسيد deficiency. هذا الكومبينيشن trimethoprim plus sulfonitoxazole when the two drugs are used in combination antimicrobial synergy will result from this sequential blockage of folate synthesis. The drug combination is bactericidal against susceptible organisms. هذا الفكر اللي بدنا نشرح عنه. عندنا احنا بالبكتيريا سيل مادة اللي هي بارا امينو بنزويك اسيد تتحول الى الدايهيدروفوليك اسيد by the activity of dihydropteroate synthase. يجي عندنا السلفونامايد لانه structurally related ويا البارا امينو بنزويك اسيد يتنافس وياها compete with بارا امينو بنزويك اسيد على من على هذا الانزيم يسوي له inhibition فيطلع لي يرتبط به هذا الانزيم يطلع لي ماده تختلف عن الدايهيدروفوليك يطلع ماده فولس ما يطلع لي الدايهيدروفوليك اسيد لانه راح ياخذ هذا الانزيم ما راح يشتغل على البارا امينو بنزويك اسيد فما راح يطلع لي دايهيدروفوليك اسيد. هاي انحذفت هاي الخطوه. يجي يكمل ورا منه الترايم هي هاي سيكونشال على خطوات متتابعه سيكونشال بلوكيت. تيجي الخطوة الثانية اللي هي الدايهيدروفوليت ريدكتيز يحول لي الدايهيدروفوليك اسيد الى التتراهيدروفوليك اسيد اللي هي الاكتف
الاكتيف فورم اوف فوليك اسيد اللي هو من عنده يتصنع البيورينز والدي ان اي. هنا الداي هيدروفوليك ريدكتيز كان بي انهبيتد باي ترايميثوبريم. هنا يكون قلنا السنسيتيفيتي 4 إلى 5 أضعاف تكون بالبكتيريا، لكن معناها هم اكو سنسيتيفيتي ان بالماميليان سيل، فلازم ننطي وياه شنو؟ ننطي وياه فوليك اسيد ننطي فترة طويلة للإنسان. هاي بعض صور لاستراكشرات ما مطلوبة من عندكم حفظها، يعني احنا مو كيمياء، هاي بالكيمياء يقول لكم حفظوها. هذا البارا امينو بنزويك اسيد، يعني تلاحظون اكو فد تشابه، هذا السلفونيلامايد اكو فد تشابه بينه وبين البارا امينو بنزويك اسيد، فلذلك تتنافس ويا الانزيم بارا امينو تشيرويت سينثيز. هذا السلفاديازين، هذا السلفيزوكسازول، هذا السلفاثياليدين، وهذا السلفاميثوكسازول. Resistance البكتيريا resistance to sulfonamide is common by plasmid mediated، أيضا by decrease intracellular accumulation، increase أيضا production. البكتيريا ممكن تسوي لي زيادة بالبارا أمينو بنزويك أسيد. شلون يعني واحد يقول له أنت تعال شو تريد تسوي؟ سوي بس أنا راح أزيد لك البارا أمينو بنزويك أسيد وآخذ من عندك الإنزيم. إيش قد ما تشتغل أنت أنا راح أحصل إنزيم وأطلع فوليك أسيد. شو تريد تسوي سوي. أو ممكن تقلل السنسيتيفيتي، تقلل السنسيتيفيتي للإنزيم نفسه، تقلل sensitivity. هاي هم طريقة للريزيستنس. clinical resistance هاي بالنسبة للسلفوناميد. clinical resistance للترايميثوبريم most common result from production of dihydrofolate reductase that has a reduced affinity، يعني تقلل الافينيتي. هنا طريقة تقلل الافينيتي of the enzyme to be drug. نجي على clinical uses of sulfonamides and trimethoprim. الsulfonamides are active against gram positive and gram negative، هي تعتبر broad spectrum antibiotics مثل التتراسايكلين والفلورانتينيكول against chlamydia, nocardia. Sulfonamide group are used for conditions هاي هنا مسطريها هنا A B C D E. simple urinary tract infection. oral نستخدم التريبل سلفا والسلفيزوكسازول. الاوكيولار انفكشن يعني التهاب العين. توبيكال نستخدم السلفاسيتامايد، هاي خطرات كانت موجودة سابقا ما اعرف ليش الفترة انقرضت، يعني كانت كلش فيري افكتيف التهابات العين. يعني سلفاسيتامايد كانوا يشغلها سلفا دروب، يعني سلفا دروب. فور بيرن يستخدمون المافينايد والسيلفر سلفاديازين. الفلامازين إذا شايفين فلامازين هو بيرن كريم، سيلفر سلفاديازين يستخدم فلامازين. للألسراتيف كولايتس والروماتويد أرثرايتس يستخدمون أورال أيضا السلفاسلازين والبالسالازايد، هاي كلها من جماعة السلفا. للتوكسوبلازموزز يستخدمون السلفاديازين والسلفادوكسين بلس، هذا كسلفا سلفادوكسين وسلفاديازين بلس بايراميثامين. بايراميثامين هذا منو؟ هذا من جماعة الترايميثوبريم، هذا داي هيدروفوليت ريدكتيز انهبيتور، يعني من جماعة الميثوبريم، جماعة الترايميثوبريم. بلس فولينيك اسيد، شوف هنا ينطق فولينيك اسيد. Trimethoprim والsulfamethoxazole هذا الcombination. This combination is effective orally in treatment of UTI infection and respiratory ear infection, sinus infection caused by Haemophilus influenza, Moraxilla catarrhalis. Also present as intravenous parenteral formulation for treatment of pneumocystis pneumonia, gram-negative sepsis. Also يعتبر هذا الكومبينيشن drug of choice for nocardiosis and also as a backup drug، يعني بديل drug بديل للكوليرا والتايفويد والشيجلوسيس. التوكسيسيتي بالنسبة للسلفونامايد طبعا أكثر مشكلة بالسلفا دراجز هي الهايبر سنسيتيفيتي راشن، يعني ممكن يسوي لنا allergic severe allergic reaction، skin rash fever، ممكن يسوي لي
ايضا اكو عندي كروس الرجينيسيتي بين السلفا دراجز ويا من ويا الاورال هايبوجلايسيميك ايجنت مثل تولبيوتامايد، فليبنكلامايد مثلا. الثيازايد دايوريتكس ايضا يعني تعتبر من جماعه السلفا. ممكن يسوي لي اكسفولييتد ديرماتايتس، بولي ارترايتس نوبوزا، ستيفن جونسون سندروم. هاي كلها مضاعفات علما للهايبر سنسيتيفيتي رياكشن اللي بيسويها السلفونامايدز. ممكن ايضا نسوي لي جاسترونتستان ابسط نوزيا فوميتنج دياريا، mild hepatic dysfunction but rare hepatitis. ايضا ممكن يسوي لي هيماتوتوكسيستي، جرانيولوسايتوبينيا، تخلي لي جرانيولوسايت، ترومبوسايت ايضا تقل. ممكن يسوي لي ابلاستيكانيميا. منو اذا تذكرون من الانتيبايوتيك كان يسوي لي ابلاستيكانيميا يا شطار؟ كان الكلورامفينيكول يسوي لي ابلاستيكانيميا. ايضا ممكن يسوي لي هيموليسيس G6PD من جلوكوز 6 فوسفات ديهيدروجينيز. من بعد من الانتيبايوتيك اللي ذكرناهم كان يسوي G6PD deficiency هيموليسيس. منو الانتي مايكروبكتيريال والانتي ليبرا. الاي ان اتش يسوي هيموليسيس، والدابسون ايضا يسوي هيموليسيس. ايضا ممكن يسوي لي السلفونامايد نفروتوكسيسيتي. ليش؟ لانه بريسبيتيت قلنا بالاسيدك يورين والكريستال يوريا وهيماتوريا. الدرج انتر اكشن قلنا لانه عنده هايلي بلازما بروتين باوندينج كومبيت وذ وورفرين والميتوكسيت. ممكن ان يسوي لي انكريز بالبلازما ليفل اوف ذيس دراج، لانه يسوي كومبيتيشن وياها على بلازما بروتين فيزيحها من البلازما بروتين، فتبقى ذيك الادويه شنو فري بالبلازما، فيزيد الليفل بلازما ليفل مالتها. سلفونامايد ايضا كان ديسبليس قلنا البيليروبين فروم ذا بلازما بروتين، فيزيد الريسك اوف كارنكتشرس ابوسفار اللي يؤذي البرين. من يؤذي البرين شغله كارنكتشرس في النيونيت اذا شو وقت اذا استخدمته الحامل بالثيرد ترايمستر. هذا يبين بعدين وين بالطفل يطلع متأذي الدماغ ماله من وراء أبوسفار لأنه زايح البيليروبين. التوكسيسيتي بالنسبة للترايميثوبريم، يسوي لي ممكن مقال بلاستيكانيميا، ليوكوبينيا، قلة بالليوكوسايتس والجرانيولوسايتس. أيضا هذه التأثيرات ممكن نقللها شلون؟ ننطي فوليك أسيد وياه. من نوصفه لازم ننطي وياه نوصفه فترة طويلة، يعني إذا ننطي 4 5 6 أيام 7 أيام ماكو داعي، بس إذا فترة طويلة أشهر أو أسابيع لازم ننطي وياه شنو؟ فوليك أسيد. combination مال الكو ترايموكسازول اللي هو الميثوبريم may cause any of the adverse effects associated with sulfonamide. يعني كل ال adverse effects اللي ذكرناها ممكن تصير بالcombination. خلصنا السلفونامايد والترايميثوبريم، هسه نتحدث عن الفلوروكينولونز كclassification. Fluoroquinolone classifications by generation based on the spectrum of antimicrobial activity. طبعا النورفلوكساسين هو الفيرست جنريشن اللي هو derived from nalidixic acid. nalidixic acid هو اللي هو النجرام، اسمه التجاري نجرام. have activity against most common pathogen causing urinary tract infection. السيبروفلوكساسين والاوفلوكساسين هو السكند جنريشن fluoroquinolones. have a greater طبعا second generation have wider spectrum of activity and greater activity against gram-negative bacteria, also active against gram-positive مو بس gram-negative gonococci gram-positive mycobacterium against mycobacterium and atypical pneumonia مثل المايكوبلازما نيومونيا وكلاميدوفيلا نيومونيا. والثيرد جنريشن اللي هي الليفوفلوكساسين والجيميفلوكساسين والموكسيفلوكساسين
are slightly less active than ciprofloxacin and ofloxacin against gram-negative. لعد عليه من active active against gram-positive cocci. الثيرد جنريشن تكون أكثر فاعلية على الجرام بوزيتيف كوكاي وأقل علما على الجرام نيجاتيف. مثل ايش؟ مثل ستريبتوكوكس نيمونيا سانسترين اوف انتيروكوكاي اند ميثيسيلين ريزيستنت. شوف تشتغل على الميثيسيلين ريزيستنت ستاف اوريوس وهذا مهم. الثيرد جنريشن دراج commonly referred to as respiratory fluoroquinolone. ليش؟ لأنه تكون most and greater active against gram-positive strains of microorganisms. The most recently introduced drug اللي هي الجيمي والموكسيفلوكساسينز are broadest أعلى فعالية وأكثر فعالية spectrum fluoroquinolone introduced to date with enhanced activity against anaerobes على اللاهوائية البكتيريا اللاهوائية. As a kinetics pharmacokinetic all fluoroquinolone كلها عندها good oral bioavailability. طبعا الانتاسيدز containing multivalence cations may interfere. هاي الصفة المن تشبه انه المالتيفالنت كاتيونز يعني مثل الكالسيوم الالمنيوم المغنيسيوم يأثر على الابسوربشن مالتها. منو عندنا المالتيفالنت كاتيون يأثر على الابسوربشن مالته؟ إذا تذكرون التتراسايكلين أيضا يأثر عليها المالتيفالنت كاتيونز، فما يصير ننطي مالتيفالنت كاتيونز أو فيتامينز ويا ويا الفلوروكينولونز ويا التتراسايكلين، يعني يقلل الابسوربشن مالتها. and penetrate most body tissue. Elimination of most fluoroquinolone يصير عن طريق الكدني through active tubular secretion واللي نقدر نمنعه إذا انطينا البروبنسيد. هاي تشبه من تشبه البنسلين. الدوز reduction are usually needed بال renal dysfunction except for moxifloxacin لأن الموكسيفلوكساسين يصير ب metabolism partly بالليفر وبعضها يصير بالبلياري excretion. الموكسيفلوكساسين used in استخدامه باليورينري تراكت is not recommended لأنه قلنا هو أكثر شغله على الجرام بوزيتيف مايكرو أورجانيزم لذلك نسميه الريسبيراتوري. الهالف لايف اوف فلوروكينولون عادة تتراوح ما بين 3 إلى 8 ساعات فينطي عادة هو مرتين باليوم ما عدا النورفلوكساسين نعطيه 4 مرات في اليوم هو والنالودكسيك اسيد نعطيه 4 مرات في اليوم. Mechanism of action fluoroquinolones interfere with the bacterial DNA synthesis by inhibiting two important enzymes بالبكتيريا التوبويزوميريز 2 او اللي نسميه DNA gyrase especially هذا وين موجود بالجرام نيجاتيف اورجانيزم، والانزيم الاخر اللي هو التوبويزوميريز 4 هذا especially وين موجود بالجرام بوزيتيف اورجانيزمز. they block هذا بالنسبه من نسوي لنا انهبيشن للتوبويزوميريز 2 معناته راح يسوي لي بلوك للريلاكسيشن اوف ذا سوبر كويل دي ان اي. هاي الدبل هيلكس مال الدي ان اي راح معناتها تمنع الريلاكسيشن مالته وبالتالي راح وهاي خطوه مهمه جدا بالترانسكريبشن والدوبليكيشن مال الدي ان اي وما راح يصير عندي ترانسكريبشن واستنساخ للدي ان اي. Fluoroquinolones are usually bactericidal against susceptible organisms like aminoglycoside. طبعا مثل الامينوغلايكوسايد مثل ما شرحنا سابقا الفلوروكينولونز عند البوست انتيبايوتيك افكت وايضا عند صفه الكونسنتريشن كيلينج كاتيجوري او افكت. عند الكونسنتريشن كيلينج افكت وعند البوست انتيبايوتيك افكت اللي هو having the ability to kill microorganism even when withdrawing the antibiotic or even when its level decrease below the minimum inhibitory
concentration below the minimum inhibitory concentration, still killing the microorganism. This is called the post-antibiotic effect. So this effect will give the advantage of giving these drugs by single daily dose or once daily. Can be given once daily. Resistance, mechanism of resistance emerged rapidly in case of second generation fluoroquinolones, especially in Campylobacter jejuni and gonococci, but also in gram-positive cocci in methicillin resistant to staph, Pseudomonas aeruginosa, and Serratia species. The mechanism of resistance include decrease intracellular accumulation of the drug via production of efflux pump. يعني البكتيريا تطلع through efflux pump or changing the porine structures. نيجي على ال clinical uses of fluoroquinolones are effective in the treatment of gonococci. قلنا يشتغل على gram positive ولا gram negative، يعني يشتغل على two types of enzymes اللي يسمينها topoisomerase 2 اللي يسمينها DNA gyrase اللي قلنا هو important بال inhibition of the relaxation of the supercoiled DNA، وأيضا inhibition of يسوينا inhibition، وهذا موجود وين؟ موجود أكثر شيء بالجرام نيجاتيف كوكاي أو جرام نيجاتيف بكتيريا، وأيضا يسوي لي inhibition الفلوروكينولونز للإنزيم topoisomerase 4. قلنا effective بالtreatment of gonococci، E. coli، gonococci، E. coli، كليبسيلا، هذني شنو؟ هذول شنو؟ نيومونيا، كليبسيلا نيومونيا، كلاميديا جيجوني، العفو كومبايلوباكتر جيجوني، انتيروباكتر، هذول جرام نيجاتيف. سيدوموناس ايروجينوز، سالمونيلا، انشيليلا، هذول كلهم نيجاتيف جرام نيجاتيف بكتيريا. They have been widely used for respiratory tract infection, gram positive, skin and soft tissue infection. Ciprofloxacin and ofloxacin in single oral doses have been used as alternative single oral. The second generation fluoroquinolones are used as alternative to ceftriaxone or cefixime اللي هم third generation cephalosporin for the treatment of gonorrhea. Levofloxacin has activity against most organisms associated with community-acquired pneumonia, including Chlamydia, Mycoplasma, Legionella species. هذا اللي عندنا respiratory. ويشتغل على كل أنواع النيومونيا، community acquired pneumonia، Chlamydia pneumonia، Mycoplasma pneumonia، Legionella species. الجيميفلوكساسين والموكسيفلوكساسين have widest spectrum of activity which include gram positive and gram negative. لكن قلنا الموكسيفلوكساسين is not recommended for urinary tract infection. Fluoroquinolones have been used also in meningococcal carrier state and in treatment of TB. وأخذناها وشرحنا هذا المايكروبكتيريال infections. هسه وصلنا للسلايد الأخير بالمحاضرة اللي هي التوكسيك effects of fluoroquinolones. طبعا نسوي لي gastrointestinal upset most common هو adverse effect، وممكن نسوي لي skin rashes, headache, dizziness، tendinitis والtendon rupture هو الموست important adverse effect. لذلك ما ينطي للأطفال جوال 15 سنة الفلوروكينولونز، هاي خلوها في بالكم. جوال 15 سنة الفلوروكينولونز ما ينطي نهائيا لأن يسوي لي tendinitis and tendon rupture. Fluoroquinolone not recommended for children or pregnant women because they may damage growing cartilage and cause arthropathy. Fluoroquinolone may increase the plasma level of thiophylline and other resulting in reducing their toxicity. النيو fluoroquinolones مثل جيمي، ليفو والموكسيفلوكساسين هذول يسوي لي
prolonged QT interval فلذلك should be avoided in patient with cardiovascular أو patient with arrhythmia أو taking anti-arrhythmic drugs يعني أي عنده مشكلة في الهارت rhythmic أو heart arrhythmia هذا should be avoided. هاي الأدوية الجميع third generation fluoroquinolones. وشكرا للإصغاء.